صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليًا ولي الله. أشهد أن عليًا أمير المؤمنين حجة الله صلوات الله وسلامه عليه. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير الأعمال. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا
حتى تسكنه أرضك طوعه وتمتعه فيها طويلا، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ورضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات.